قربت. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا حمودي، صديق كذب اليوم تبكي، خيرك خو ماكو شي حمود؟ ايش بيك؟ اشق هدوم وابكي وياك، اجيب لك ملايه. دحكي حمود ايش بيك؟ قرار اريد ولد تبسليس، وانا اريد قلت زوجتي قتلتني. هلا وهلا، وانا اقول ايش بيه هذا ينحب ويبكي، مع الاسف عليك والله مرتك تكتلك، واحنا راح ندخل بسنة 2023 من اوهم وداك انت ومرتك، تعطيني الفلوس تعطيني. اوكي انا قلت لك وهذا تبسليس، تفضل. تفضل تفضل عيونك، هاي النوت لك مش هسه اجيب لك شيبس ليز. واك هذا الشيبس ليز، تفضل. شو تفضل؟ يا زايد قلت لي وهذا تبسليس.